السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعين صفحة أثاث مستقبل علمة. كما راكم تشوفوا اليوم عندنا عدة طلبيات وعدة ولايات. كالعادة نبدأ لكم بذكر الطلبية وصاحب الطلبية والسعر الطلبية. نبدأ لكم بالموديل هذا تاع الفالونسيا تاع الأخت تاعنا من ولاية عين دفلة مدينة خمس مليانة. دومونداتنا في الموديل بيجو كما راكم تشوفوا فيه، خدمة à finition اتقان تاعو ما شاء الله. بيجو هذا بيجو confort، modèle confort ضخم فخم كما تعرفوا. خدمة اثاث مستقبل العلمة، نخدموا خدمة اصلية وخدمة حرة وخدمة نظيفة. السعر تاعو في السبع مقاعد 11 مليون و300، 11 مليون و300. الخدمة تاعو هذيك كيما الكوتشي، هذا كيما الكوتشي وشنو ما فيهش pliage، هذا simple، بصح الظهر تاعو معمر، ال confort ضخم. ها كيما راكم تشوفوا فيه الدبابة، الرجل تاعو inox، سفيفة ال doré كيما راكم تشوفوا بال motif ثاني ال doré، ال carcasse bois rouge éponge D 30. الخدمة و la finition والاتقان تاعو ولا اروع. في السبع مقاعد كما قلت لكم 11 مليون و300، الضمان 5 سنوات. نروحكم الطلبيه ثاني تاع الاخت تاعنا من ولاية بومرداس، دومونداتنا ثاني في الموديل ال chestre ال six places. هذه الاخت جات عندنا للمحل، خيرت ال modèle، ال couleur، ال tissu، وخدمنا لها حسب الطلبيه تاعها. دومونداتنا في الموديل ال chestre six places، السعر تاعو 10 ملايين و700. خدمة و la finition الاتقان تاعو ما شاء الله. ال carcasse bois rouge éponge D 30، السبته وال ressort، رجل inox، سفيفه ثاني بال doré والسبته بال doré كما راكم تشوفوا. المخاد دارتهم في ال grenat، درنا لها حسب الطلب تاعها، حسب الذوق تاعها كما راكم تشوفوا. ال tissu خيرت ال beige clair ET 1، هذه جات هنا وخيرتو ال ET 1. اما الخدمة و la finition راهي علينا، خدمة pliage capitonnage à main كما راكم تشوفوا، la finition تاعو ما شاء الله. ال carcasse كما قلنا bois rouge éponge D 30، السبتة وال ressort. ونروح لكم للطلبية تاع ولاية الجزائر العاصمة، هذو تخاوتنا من ولاية الجزائر العاصمة، ثاني نفس الموديل. وشنو هما دوموندونا في رجل hêtre، حنا من بعد نركبوا لهم رجل hêtre. حنا رانا هنا مركبين inox، من بعد نعاودو نرجعو نركبوا لهم رجل hêtre. عندهم عدة طلبيات، المهم هم دوموندونا modèle chestre في ال six places برجل hêtre. رجل hêtre سمعوني مليح، برجل hêtre، hêtre راهو 10 ملايين و200، برجل inox 10 ملايين و700. بال tissu ال ET 4، هذا ال tissu ET 4 beige foncé كما راكم تشوفوا فيه، جاي في ال beige foncé. الخدمة و la finition والاتقان تاعو ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيه. ال carcasse bois rouge éponge D 30، سبته و ressort. هادو خاوتنا قلت لكم مازال عندهم chambre à coucher، مازال عندهم السرة تاع الاولاد، مازال عندهم الماطلات، عندهم عده طلبيات، مازال رانا نوجدوا لهم في الطلبيه تاعهم ان شاء الله ونبعثوها لهم. هذه اثاث مستقبل العلم. هذا واش نحوسوا حنا، نحوسوا نزرعوا فيكم الثقة والامانة والمصداقيه، انك انت من بلاصة بعيدة كي دير عندي commande نشرفك كيما نقولوا، نحمر لك وجهك ونرفع لك راسك كيما راك تشوف بالخدمة و la finition والاتقان. زيد تدي وشني من عندي؟ تدي سلعه وسومه، يعني تدي السلعة qualité مخدومه، carcasse bois rouge éponge D 30، سبته وال ressort. والسومه، السومه 10 ملايين و200 برجل hêtre، inox هكذا 10 ملايين و700، بان تفهموا. وخدمه d'origine، خدمة premier choix، pliage capitonnage à main، la finition ما شاء الله. هذه اثاث مستقبل العلم، شعارنا وعنواننا دائما ثقة، امانه، مصداقيه. والسلام عليكم ورحمة الله.